عنكبوت الام شباب. ندخل عليها. اوب ما يدمج ما يدمج. اطلع اطلع منه اطلع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اسحاق، رجعنا لكم مقطع جديد من كونان اكزايل. مثل ما تشوفوا عوضنا الجريتس. اول شي نبدا بال rhino، black rhino، greater rhino. شو كيف ضخامته، white ولا great elephant، great jaguar، white tiger، great lion. حتى السلحفاة، هذه سلحفاة ترى شباب، بس عصر قديم. اشتغلنا خلف الكواليس انا ورايد وساهر والكم شباب. welcome. السلام عليكم. ارحب. اليوم بكم مغامرتنا وين؟ نروح نضارب ال boss، نروح نضارب ال boss هنا. طلعنا السحر، ما السحر يعني ادوات السحر. هذا بس اراويكم حركاته، يعني حركات بركات. شوف في هذه ضربة، ايوه، وهذه ضربة، وهذه. يعني ما قربتن صراحة على اي حد، بس بنقربهن على ال boss ان شاء الله. Let's go شباب. يلا. Let's go let's go let's go. ندخل تحت ندخل تحت. عنكبوت الام شباب، ندخل عليها. يلا. زين، احس طحنا كذا غلط صح؟ ما في نزلة؟ في نزلة يمكن. red crystal. في طريق، ما في طريق ثاني، احس في طريق. شيله شيله شيله، خليه معك، نستفيد منها يمكن بعدين. تورطت كأني. تعال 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 منها معاي، تعال معاي. اقول لك طايحين طايحين. نزلت انا، نزلت عندها، نزلت عندها. كيف عليها شباب؟ يلا. لحظة شوية خليني اسوي السيف مالي. نقرب عليها السحر. ما هذا ال boss ترى، بس طلع قدامنا، ليش لا؟ رايد ايسو. نعم نعم. هلا كيف؟ يلا let's go. بشوف كيف ادمجها. لا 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 لا، اول مرة احارب. ما ينفع ما ينفع ما ينفع، خل عليها. اكتبوا له ال greater. لو لو لو. خلاص خلاص، تودع تودع، شرناها. نعم nice. ما nice، ما في شيء عنده. ما تفتح loot؟ ما يفتح. عطتني مفتاح ودم. جيب جيب دم. شيء هنا نادر ولا شيء؟ هذا في واحد اظني في صندوق يفتح، لان عطتني مفتاح هي. في صندوق، في صندوق. okay خلاص طالعين طالعين، ما عرفنا وين. هي عطتني مفتاح بس. من هنا طلع. يلا طالعين يلا. easy اهم شيء. خلي لسه تعلمنا شيء. وش هو؟ لحظة خلينا نشوفه. يطلع في ال knowledge تقريبا. nest of death. خلينا نشوف. nest يعني عش اتوقع. اذا اتوقع ما متأكد. nest. هذا تعرف ويش؟ انا فهمته، فهمته ويش. ويش؟ هذا مال يعني تبني نفس المعابد. بس طلعنا من هنا من ذا المكان. الا انتو هين. لول. بتسلف التمساح لحد ما تجيو. جبت كل شيء اسحاق. انا؟ ايوه. كيف؟ يبغى شوية. ايوه. طيب تعال تعال قرب فتحه. ما طيب يفتح عندك chest، كيف chest؟ حاول عاد. قرب فتحه. اخر شيء اكو. ما يفتح يا اخي، يفتح بعدين ما تو. نفس ذاك اللي في البداية استوى نفس الحركة، عطيتني رجعت مرة ثانية بعدين بعد فترة فتح. انا عارف كيف صراحة. اللي يبقى هم. وين؟ دمك دمك. هلا. يلتني اسد. لا. خليل انت رايح عنك. صور صور اشرب مي. كان ويش الهدف تو؟ نروح نضارب ال boss. اعطينا ملابس. الدودة. هو في حركة لا يمدحوها. زين؟ تعرف كيف؟ كيف؟ شو ياخذ شو؟ انتحاري. اوب. والله كنت بموت. اوبا. سهر انتحرت مو سهر؟ لا. نزلت والله. تعالوا شباب تعالوا تعالوا. مات. يا اخي مات حياتي. والله كنت ماسك واحدة بطل. سمعت الطيحة مثلا. يا الله. عندي موت. حصانة فوق. والله انا قلت بعد ما ينزل سيده. كيف الحركة لكن؟ والله كنت بقحم كذا انا. لا. من هو؟ Assassin's Creed خليها. ما Assassin's Creed. هنا على الراحات. تعال طلع ذا السيف. ها اللي شاب اخير يضاربني. ما ضربني، اذا شاتني. كيف مقزه هنا؟ ات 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 وين جت؟ خلي الحيوانات يقتلوهم بس الشر. في كتاب تقريبا هنا من الرقص. جيب ذا. ايه بقتلني والله. يا اخي والله تمزح، قسم بالله. ضربة واحدة قتلني. كيف ضربة واحدة؟ ما اعرف. قصد مسخر فيهم نحن. مع انه هي لي 302. ما هقيتها ما هقيتها. جايينكم جايينكم. قال يضرب حصانك. عادي عادي ما يموت. تعال ايس، تعال تعال اقول لك. ايس معك معك. لا تضرب لا تضرب لا تضرب لا تضرب. لا لا. لا. بسم الله، تسلقوا. اوب. الحصان يتمسخر فوق. خل اخ والله easy شباب. زحف عني، خليني اركب. اي okay، مو بيخليني اركب ذا. ما يستوي نقله. هذا وش؟ تونت. يقول لك defeat all enemy. استدعيتهم؟ ايوه، ما عندي خبر. ما يدمج. ما يدمج. اطلع منه، اطلع منه. والله اطلع، رجعهم كلهم البيت. ايه ده يا معلم. هلك ذاك؟ ما يدمج تشوية ما يجيه. آمنا. جيبهم مرة عشان ندخل هناك. هذاك شوف بعده هاي. ماشي قوس مفكتو. غاب. ما يجي شيء، نقرب من هنا لكن. توصل. ما يتحرك واجد. يتحرك. ما حد خد. لا ليش؟ لازم واحد يكون حي. ليش؟ نضحي فيه عشان ندخل. اوه امامه، لا تقتلوا. تعال. okay. روح البيت. تعال جيبوهم، رجعوهم البيت. جيبوهم. لا تقتلوهم. يغيب ما بالنا ما علينا، بس خلينا ندخل. جيبه هنا عندي. بس خلاص تفتح البوابة. تعال خلا تعال داخل بسرعة، على تسكر عليك بوابة. تعال داخل. جاي بسرعة. كيف؟ دخلت؟ لا مش مسار. ايوه انا ما اعرف هنا تحت كنا دايرة. ايوه دخل. هذا شوف. ها مو صار. okay ما فهمته والله، ما فهمت صوته غير شكل. هذا في شيء هنا، وانا بنزل تحت شله. خلينا بالمقزة. ايش اسمه هذا؟ انت سحلية ولا درويش؟ قتلها ولا؟ قتلها. قتلت. ايش اسمه هذا؟ كروبس. زين واحد داخل ورانا جاي. ما يدخل اتوقع، ما يدخل. تعالوا شباب، لازم نكون مع بعض، ها ما تروحوا بعيد، عشان في اشياء هنا لازم نصير مع بعض، ولا يعني عادي يتاخر واحد عن الثاني يعني كذا. واحدة تقول لي come to me. تعالوا انتو. هلا راح على طول تضرب ديك تروح فوق easy. روح ما تو فوق. ايوه على طول اللي بعده. هذه ال boss تتكلم ترى. تنزل الحين، تنزل هنا، ما من هنا صح؟ قدام، قدام. زين في شيء هنا ضربه، يا ضرب ديكه. okay روح فوق. في بوابة. $50. الحين نضرب هذه. الحين لازم حركة سريعة ها شباب. ليش؟ واحد يسار واحد يمين. واحد يسار واحد، انا اروح يسار يمين رايد. نفس السلاح ضرب هناك ها، نفس دي. مو؟ نفس هذه اللي ضربتها انا، ضربها ما هناك عندي. على اليمين. ما اعطينك السلاح ما جبنا معاك؟ ما قابلنا. والله ساهر مشكلة قصدك؟ ما اعطينك التو زاهر. كيف تو؟ هذا يمكن لازم ضربة منها. انا متكل عليهم. ذاك. يلا. ايوه تعال تعال تعال. خلاص وصلنا. يا تنحى. اللي يروح عندها مو؟ ما تقدر تدخل. كيف ما اقدر؟ جرب. هي تطلع برا، اوكي. زين بعدين تطلع برا. ضربه. ضربه اسحاق ذو. هلا. قتلني والله. الحين لوت هذا سريع عشان هي هذه ابو جالسة تتكلم. ايوه. شيل كامل، شيل كامل مالها. شيل هذا اسمه الكتاب الاحمر. بس لا. خنجر ما خنجر طلع. بيرجع ترى مرة ثانية. سوي هنا اسمه اي؟ هنا؟ لا ما هنا. أيوه. ما هنا، ما هنا. طلع خلاص. بيرجع السم مرة ثانية. ايزي. نعم ايزي. احيانا تقلش صح؟ ما تطلع من داخل. خلاص طالعين. مو ايش أنا. تعطيك ذي؟ اعطيك ملابس. مو سويت اي؟ ايوه. منين طلعت؟ من في بوابة. مسكر بطيء فيها. اوكي اخيرا قتلنا البوس. ايزي، ما توقعت انه ايزي اصلا. لفلنا نحن واجد، وصلنا بعيد في اللعبة فكذاك صار ايزي. المهم، كذا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسونا باللايك والاشتراك. سلام.